الأسرار الخفية في عالم الأبراج، تعرف عليها وعلى أشهر ما يميز كل برج. السلام عليكم وأهلا ومرحبا بكم في قناتي أعرف واستفيد. لطفا قبل أن نبدأ فلا تنسوا أن تدعمونا بلايك أسفل الفيديو حتى يصلكم كل جديد أولا بأول. الأسرار الخفية في عالم الأبراج التي ترتبط بشخصيات علامات الكاردينال الاثنى عشر الفلكية، فيوجد لكل برج خفايا وأسرار في شخصيته لا يعلم عنها شيئا، وتتأثر تلك الصفات الخفية بترتيب البرج الكوكب المسيطر والعنصر الذي ينتمي إليه البرج. يساعدنا التعرف على الأسرار الخفية في عالم الأبراج على تحديد صفات الأشخاص ونقاط القوة والوهن في شخصيتهم. لذلك من خلال هذا الفيديو سنتعرف على الأسرار الخفية في عالم الأبراج ولكل برج على حدة. تابعونا. برج الحمل النارية هو البرج الذي يأتي ترتيبه في مقدمة الأبراج، ولذلك الأمر تأثير على كثير من صفات وخفايا شخصيته، حيث يقع برج الحمل تحت تأثير كوكب المريخ، مما يكسبه من الصفات النشاط والحيوية والاندفاع وحدة المزاج. تكمن أسرار شخصية مواليد برج الحمل في نظرتهم السطحية للأشياء واهتماماتهم بالمظاهر الخارجية للأشخاص مثل الوجه والجسد والملابس والملامح، فهم يهتمون بذلك على حساب الجوهر الداخلي، مما يجعلهم متغافلين عن إدراك العديد من الأشياء المهمة. ومن أسرار شخصية مواليد البرج الحمل أيضا مزاجهم الحاد والمتقلب، يتمثل في الغضب والانفعال السريع، كما أنه يتسم بروح المبادرة والثقة بالنفس، مما يجعله شخصية تنافسية من الدرجة الأولى، عدواني بعض الشيء وحيوي يحب الحركة ومتسامح جدا. تتمثل السمات القوية لدى مواليد برج الحمل في النقاط الآتية: يجيد اللباقة في التعامل مع الآخرين، لا يخشى الحمل التحدي بل يسعى إليه دائما. يتميز برج الحمل بأنه ناجح في مجال الأعمال. يتسم مواليد برج الحمل بالكاريزما والجاذبية الشديدة. يتسم برج الحمل أنه حساس تجاه مشاكل ومشاعر الآخرين، فيسعى دائما لمساعدتهم. أما عن سمات الوهن فهي تتحدد في النقاط الآتية: يجمع برج الحمل في شخصيته العديد من الصفات المتناقضة مثل الاندفاع والحذر والتسامح والعدوانية والحنان والعصبية، الأمر الذي يجعلهم في صراع داخلي دائم، بالإضافة إلى سوء ردود أفعالهم في المواقف المهمة. يتسم برج الحمل ببعض الأنانية وحب العظمة الشديد لنفسه. من الصفات الشخصية الضعيفة لبرج الحمل الإسراف والتبذير الشديد. يتسم بأنه سريع الانفعال، مما يضعف موقفه في كثير من الأحيان. برج الثور الترابية وهو ثاني برج من مجموعة الأبراج الفلكية، ويقع تحت تأثير كوكب الزهرة، مما يكسبه من السمات الشخصية الثبات والعملية، الحذر في التفكير واتخاذ القرارات والإخلاص في الحب وحب مساعدة الآخرين في شؤونهم. تكمن خفايا شخصية مواليد برج الثور في الشك المفرط تجاه الأمور والقلق والتفكير الدائم، بالإضافة إلى اهتماماتهم الموجهة للأمور المادية بسبب قدرتهم على ريادة وتنظيم المصاريف والأعمال المالية. يتسم مواليد برج الثور من الناحية الجسدية بالقوة والتناسق وصوت جذاب، ويتبع برج الثور حدثه دائما، فهو بشكل عام صاحب شخصية جذابة وقوية. تتمثل سمات القوة لدى مواليد برج الثور في النقاط الآتية: يتسم مواليد برج الثور بالنجاح في الكثير من المجالات، وبالشخصية الجذابة والكاريزما العالية، وبالشخصية الصامدة في الأمور الصعبة، وبالشجاعة والخوض في الأمور الخطيرة. ويعتبر مواليد برج الثور من أكثر الأبراج أناقة. تتمثل سمات الوهن لدى مواليد برج الثور في النقاط الآتية: يتسم برج الثور بالعناد والتمرد الشديد، الأمر الذي يجعل العديد من الأشخاص يبتعدون عنه. من السمات السلبية جدا لمواليد برج الثور غضبهم المدمر الذي يصعب إيقافه. يمثل مواليد برج الثور إلى حب السيطرة على الآخرين. يميل مواليد برج الثور إلى حب السيطرة على الآخرين. يتسم برج الثور بأنه شكاك في جميع الأمور من حوله، مما يعقد عليه العديد من أمور حياته. لا يتقبل برج الثور نصائح الآخرين، بل وفي أغلب الأحيان لا يسمح بحدوث ذلك. برج الجوزاء الهوائية
يعد برج الجوزاء ثالث أبراج المجموعة الفلكية، ويقع تحت تأثير كوكب عطارد الذي بدوره يحدد الكثير من السمات الشخصية لبرج الجوزاء، منها القوة والعقل المميز وحيوية الشباب والازدواجية وعزة النفس والأمانة. تتحدد أسرار شخصية برج الجوزاء في الحيوية العقلية والنشاط الذهني الذي يمنحهم دقة الملاحظة والتفكير بنظام التحليل والمنطق وقوة الذاكرة وحضورها الدائم وحب المرح والرؤية الصائبة للأمور. نضيف إلى ذلك قدرتهم على التعبير عن ذاتهم شفهيا وكتابيا. تتحدد سمات القوة لدى مواليد برج الجوزاء في النقاط الآتية: يتسمون بالذكاء الشديد، يميلون بشكل دائم إلى الاستقلالية، يتميزون بالقدرة على الصبر وطول البال لأصحابه. يعد برج الجوزاء من الأبراج الجذابة. يتسم برج الجوزاء بالرقة والحساسية. وتتمثل سمات الضعف لدى مواليد برج الجوزاء في النقاط الآتية: يتسم بالعصبية والمزاج الحاد. يهمل مواليد برج الجوزاء صحتهم بشكل كبير. يتسمون بأنهم شخصية تتكلم بسرعة وتصمت بسرعة، فلا يوجد مساحة معتدلة للنقاش معهم. يتسمون بالتفاني في العمل للدرجة التي تجعلهم يشعرون كثيرا بالإرهاق. برج السرطان المائي. يعد رابع برج من مجموعة الأبراج الفلكية، يسيطر عليه القمر، يكسبه من الصفات البراءة وحب مساعدة الآخرين والمشاعر الجياثة والإخلاص والصدق، بالإضافة إلى المزاجية الناتجة عن تحكم القمر. اشتهر برج السرطان بالولاء والشجاعة وفقا لأسطورة هيلا والسرطان. تكمن خفايا مواليد برج السرطان في صلاتهم الشديدة بعائلتهم ومنازلهم، ويظهر ذلك بشدة في طريقة حديثه مع الآخرين، ويجمع في شخصيته بين العديد من الصفات المتناقضة مثل الفرح والحزن والتشاؤم والحب. علاوة على ذلك تصرفاتهم الغير مدروسة في بعض الأوقات. وتتمثل السمات الشخصية القوية لمواليد برج السرطان في النقاط الآتية: يتسم مواليد برج السرطان بأنهم متحملين للأعباء والمسؤوليات. يتسم برج السرطان بأنه قوي الإرادة والعزيمة تجاه أموره وأهدافه. يتسم مولود برج السرطان بأنه شخصية تسعى دائما للأمام. يتسم برج السرطان بأنه شخصية محبة للحياة فيستمتع بكل لحظة بها. تتمثل السمات الشخصية الضعيفة لمواليد برج السرطان في النقاط الآتية: يظهر مولود برج السرطان أحيانا بصورة شخصية غير واقعية في تصرفاته وسلوكه. يتسم برج السرطان بتشاؤم وتهويل أموره بشكل سلبي. لا يستطيع مولود برج السرطان في كثير من الأحيان باتخاذ قراراته الشخصية، فهو متردد دائما ويميل أحيانا للاتكالية والتبعية. ينجرف برج السرطان سريعا وراء الأهواء والقرارات والقناعات الغير صائبة. برج الأسد الناري. يعد برج الأسد خامس أبراج المجموعة الفلكية، يسيطر عليه كوكب الشمس الذي يكسبه من الصفات الشجاعة والاعتزاز بالنفس والإخلاص والجاذبية الشديدة لدى الجنس الآخر. علاوة على ذلك روح الطفولة والبراءة الكامنة فيه. تكمن أسرار مواليد برج الأسد في العلاقات الرومانسية والاجتماعية والتي يتعمدون إخفاءها عن الآخرين وإظهار السيطرة والقوة، بالإضافة إلى امتلاك شخصية مرحة ومحبة للألعاب والرياضة، ويوجد الأفكار السياسية والرياضية والعسكرية. تتمثل سمات القوة لمواليد برج الأسد في النقاط الآتية: يجيد مولود برج الأسد دور الصديق والحبيب في الوقت ذاته. يتسم مولود برج الأسد بالغيرة الشديدة والتملك في الحب. يتسم برج الأسد بالذكاء والواقعية في التفكير والتخطيط. يتسم برج الأسد بالاستيعاب والتعلم السريع. تتمثل السمات الضعيفة لمواليد برج الأسد في النقاط الآتية: يتسم مولود برج الأسد بأنه مخادع. لا يثق مولود برج الأسد بالآخرين مما يجعله وحيد في بعض الأحيان. يتسم مواليد برج الأسد بالتبذير والعناد الغير مبرر. يتسم برج الأسد بالأنانية والسعي وراء مصالحه الشخصية فقط. برج العذراء الترابي. يعد برج العذراء الترابي سادس أبراج المجموعة الفلكية، فيسيطر عليه كوكب عطارد الذي بدوره يمنح برج العذراء سمات التنظيم والترتيب والتحليل المنطقية والجد في العمل والنجاح الدائم على الصعيد العلمي، بالإضافة إلى سرعة البديهة ودقة الملاحظة التي تبرز في شخصيته. تكمن خفايا مواليد برج العذراء فيما يظهره للناس من الواقعية والغرور الحكم على الأمور بحزم وما يخفيه من خجل وحذر اتجاه الآخرين. ولا تجده كثير الكلمات والأقوال المعسولة، فهو له طابع خاص في التعبير عن حبه، كما لديه الكثير من المميزات والمواهب ولكنه يتعمد إخفائها عن الآخرين.
تتمثل سمات القوة لدى مواليد برج العذراء في النقاط الآتية: يتسم برج العذراء بالتركيز والقدرة على ترتيب الأفكار في ذات اللحظة. يتسم برج العذراء بالمثابرة والاجتهاد في تحقيق الأهداف. يتسم برج العذراء بقوة الملاحظة للتفاصيل والأشياء. تتمثل السمة الضعيفة لمواليد برج العذراء في النقاط الآتية: يتسم برج العذراء بالإفراط المبالغ فيه في العمل والتفكير. يتسم برج العذراء بالتشاؤم والنظرة السوداوية للحياة. يتسم مواليد برج العذراء بالغضب السريع والاندفاع. برج الميزان الهوائية. يعد برج الميزان سابع أبراج المجموعة الفلكية، والكوكب المسيطر عليه هو الزهرة، والذي يمنحه من الصفات الدبلوماسية والاجتماعية والسلام الداخلي وسرعة التأثر بالأجواء المحيطة، علاوة على التردد في اتخاذ القرارات الشخصية المهمة. تكمن أسرار مواليد برج الميزان كثرة الانتقادات الموجهة للآخرين، والتي يعملون على توجيهها للآخرين تحت عباءة الدبلوماسية واللباقة، فلا يشعر الآخرين بغضب الانتقاد بل يتقبلون ذلك بصدر رحب دون انفعال. تتمثل السمة الشخصية القوية لمواليد برج الميزان من النقاط الآتية: يتسم مواليد برج الميزان وعلى الرغم من ترددهم بالقدرة على اتخاذ القرارات القوية، يتسم برج الميزان بالعدل والحكمة في تصرفاته، وبالسلام الداخلي والرغبة في نشر السلام، وبالعلاقات الطيبة والكريمة مع باقي مواليد ومولودات الأبراج الفلكية. تتمثل السمة الضعيفة لمواليد برج الميزان في النقاط الآتية: يتسم مواليد برج الميزان بالتردد الشديد في أمور حياتهم وقراراتهم الشخصية، وكذلك بميله الشديد للكسل والخمول، وأيضا بالجرأة الشديدة. برج العقرب المائي. يعد برج العقرب ثامن أبراج المجموعة الفلكية، ويسيطر عليه كوكب المريخ الذي يكسبه العديد من السمات، منها الشجاعة والإرادة والمبادرة المشتعلة والوضوح في الرؤية والأهداف، بالإضافة إلى كونه برج حيوي ومحب للحركة جدا. تكمن خفايا مواليد برج العقرب في ظهره عكس ما بداخله، فربما يكون حزينا ويشعر بالألم الشديد، لكنه يظهر من الخارج القوة والسعادة والابتسامة المزيفة التي لا تستطيع تمييزها لشدة براعته في إخفاء مشاعره الحقيقية. يستطيع برج العقرب أيضا التحكم بنفسه وانفعالاته عن طريق التحكم بتعابير وجهه بشكل قوي وثابت، فهو شخص شجاع يميل لتحمل مسؤولية آلامه وأحزانه بمفرده ولا يستسلم لها أبدا. تتمثل السمات الشخصية القوية لمواليد برج العقرب في النقاط الآتية: يتسم برج العقرب باللطف مع الآخرين في تصرفاته وأفعاله، وبالشجاعة فهو لا يخشى شيئا، وبالصبر والصمود على المصاعب، وبالإرادة الصلبة القوية فهو لا يستسلم بسهولة عما يريد. وتتمثل السمات الشخصية الضعيفة لمواليد برج العقرب في النقاط الآتية: يتسم مولود برج العقرب بأنه سريع الملل ولديه اضطراب في المزاج بشكل دائم، وأيضا بالإفراط الشديد في تناول الأدوية والمسكنات والأكل، وكذلك الانفعال والغضب الشديد عند تعرضه للاستفزاز، فيصبح خصم عنيد صعب التعامل معه. برج القوس النارية. يعد برج القوس تاسع أبراج المجموعة الفلكية، ويسيطر عليه كوكب المشتري، والذي يمنحه من الصفات الصدق والهدوء والنضج والاستقامة، بالإضافة إلى الثقة في الآخرين بسهولة وروح الفكاهة والدعابة والمرح، وتخطيطه المحكم لتحويل أحلامه إلى حقيقة. تكمن خفايا شخصية مواليد برج القوس في الانطباع الذي تأخذه الأشخاص عنه بأنه سطحي وغير مبالي لما يحدث حوله، لكن على عكس ذلك هو برج ذكي وحكيم ويتسم بالمرونة التي تجعله قادرا على التأقلم مع جميع الأوضاع، علاوة على ذلك تأثره بجميع الأحداث المحيطة به والصبر وطولة البال، على عكس ما يظهره من شخصية مندفعة وانفعالية. وتتمثل السمات الشخصية لمواليد برج القوية في النقاط الآتية: يتسم مولود برج القوس بحب المغامرة والجرأة والذكاء والفطنة وقوة الملاحظة والقدرة على الكتمان، إلى ذلك النشاط وحب الحركة والحكمة في أقواله وأفعاله، وأيضا التفاهم والمشاعر الحساسة. أما السمات الشخصية الضعيفة لمواليد برج القوس تتمثل في النقاط الآتية: يتسم مواليد برج القوس باللامبالاة في المواقف الجدية، وأنه سريع الانفعال والغضب، وأيضا بالمزاجية المتقلبة. برج الجدي الترابية. يعتبر برج الجدي 10 أبراج المجموعة الفلكية، ويسيطر عليه كوكب زحل
الذي يمنحه من الصفات الجدية والميل إلى الاستقرار الشديد، بالإضافة إلى الطموح الكبير والقدرة العظيمة على السيطرة على النفس والأعصاب والمشاعر. وتكمن أسرار مواليد برج الجدي في الصرامة والحزم الذي يظهر في اتخاذ القرارات، على عكس ما بداخله من تردد وحيرة شديدة، بالإضافة إلى تميزهم بالرومانسية العالية التي يخفوها تحت رداءة الجدية والصرامة. وتتمثل السمات الشخصية القوية بالثقة بالنفس الشديدة، وإلى التمسك بآرائه بشدة وصلابة، وبالفطنة ودقة الملاحظة والبراعة في تقدير مشاعر الآخرين. وتتمثل السمات الشخصية الضعيفة لمواليد برج الجدي في بعض الأحيان يتسم مولود برج الجدي في بعض الأحيان بالتحيز، وأيضا يظهر في كثير من معاملته بالجدية المبالغ فيها. وقد يبدو لنا مولود برج الجدي طائش في بعض الأحيان، ويتسم هذا المولود ببعض الأنانية في تصرفاته. برج الدلو الهوائي هو البرج 11 من المجموعة الفلكية، ويسيطر عليه كوكبي أورانوس وزحل، الذي يمنحه من الصفات الإبداع والحيوية والقدرة على النجاح وحب الخير ومساعدة الآخرين والبعد عن الكراهية والأشخاص الشريرة. وتكمن أسرار برج الدلو في مشاعرهم الداخلية المتغيرة والتي يخفونها عن الناس، فيظهر شخصيات هادئة غير مبالية ومريحة، بالإضافة إلى افتقادهم للجانب التنظيمي في شخصيتهم. وتتمثل سمات القوة لدى مواليد برج الدلو في النقاط الآتية: متفائل جدا، يتمسك بالحرية والاستقلالية الشخصية، صادق في مشاعره، يكره الخداع، يستطيع التمييز بين الصواب والخطأ. وتتمثل سمة الضعف لدى مواليد برج الدلو في النقاط الآتية: سريع الانفعال، حاد الطباع، يفتقد رؤية المستقبل، يكره التمرد وتقييد حريته.